نعم، اهلا وسهلا. بلا زحمة عليك، هذا ابو المولد طفى علينا لان نريد ندفع، يقول لا تدفعون 20,000. ادري شو القضية؟ احنا ودنا 131 خابر عين. خابرت 131، مو ناصبين علينا، ما كنا حاطين كذب مال هذا مال ناحية كذب والله العظيم. والله ما اعرف يا اخي. اي انتم مو ليش تعالوا عمي عليه، بس شوف هنا احنا كهرباء ظلمه، عندنا جهال، عندنا كذا، وين نودع؟ احنا مو شغلتنا يا اخي، لازم ناخذك تروح تشتكي عليه بمركز الشرطة. انا اروح، تعالوا بس شوفوا الحالة نادو بس دوري. احنا مو هاي المولدات، هاي لجنة خاصة تطلع من الناحية. هو مدير الناحية متعاون وياهم، هاي تعال كل جهنا هو متعاون وياهم. روح المحافظة اشتكي عليه. ماشي حبيبي ماشي، شكرا جزيلا، شكرا. متعاون وياهم. روح المحافظة اشتكي عليه. ماشي حبيبي ماشي، شكرا جزيلا، شكرا. متعاون وياهم. روح المحافظة اشتكي عليه.